السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. لقد ذكر العلماء العديد من فوائد الاعتدال في الطعام، ولقد قالوا إن الشبع يورث البلادة ويعمي القلب، ولهذا جاء في الحكمة: من أجاع بطنه عظمت فكرته وفطن قلبه. فإن كثرة الأكل تؤدي إلى البلادة في التفكير، وقد قال لقمان الحكيم: يا بني إذا امتلأت المعدة نامت الفكرة وخرست الحكمة وقعدت الأعضاء عن العبادة. على المؤمن أن يحافظ على بدنه وعدم الإضرار به، سواء بالشبع أو بالجوع، والشبع يسبب ثقل البدن ويجعلنا نتغافل عما ينبغي علينا فعله مثل العبادة والعمل، وبالذات في شهر العبادات والطاعات. فالأفضل أن يأكل الصائم ما يكفيه ليبقى بصحة جيدة ونشطا للعبادة، فإن الإفراط في الطعام يبعث على الكسل والخمول ويدفع الصائم إلى النوم بعد الإفطار، مما يحرمه من صلاة العشاء والتراويح. لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل. والكسل هو التثاقل عن الفعل مع القدرة عليه، فإن الكسل لا يضر فقط بالشخص نفسه، وإنما يضر بالمجتمع، لأن الشخص لا يقوم بواجبه تجاه المجتمع. وإليك هذه الوصفة السهلة والبسيطة التي سوف تنعشك وتبقيك نشطة ومليئة بالحيوية. المكونات: كوب ماء، عصير ليمونة أو نصف ليمونة، القليل من قشر الليمون المبشور، وعرق نعناع طازج. طريقة التحضير: اعصري ليمونة أو نصف ليمونة ثم أضيف العصير إلى كوب الماء، ثم أضيفي إليها القليل من قشر الليمون المبشور وعرق من النعناع، واستمتعي بهذا المشروب المنعش بعد الطعام، فإنه كذلك يساعد على الهضم. شكرا لمتابعتكم، من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. اللهم سهل أمورنا من العسر إلى اليسر.